المشكل لدينا في المنطقة هو مشكل الجفاف. عندما لا تتوفر الزهور ليس هناك مراعي للنحل، الملكة تقف عن وضع البيض. ماذا يقع؟ النحل يموت تدريجيا. توصلنا بمعلومات من الفيدرالية المهنية لمربي النحل بالمغرب. مفادها أن هناك ظاهرة غريبة سميت باختفاء النحل من المناحل. هي ظاهرة لا تعود لسبب معين، بل هي تعود لمجموعة من العوامل، منها عوامل مناخية مرتبطة بقلة التساقطات، وهناك عوامل مرتبطة بالحالة الصحية للمناحل والطرق المتبعة للوقاية من الأمراض، بالإضافة إلى عوامل مرتبطة بالممارسات الجيدة في تربية النحل. ولكن هذا غير كافي لإنقاذ النحل.